هتشوفوا من بعد الاستعمال ديالو داز لي عام ولا كياكل الضوء ولا كي consommer. اجي تشوفوا شحال ديال ال calcaire غلقاو فيه لداخل. هذا دابا شوفنا ال résistance ولات مغلفه لداخل ديالو شحال ديال ال calcaire. تابعوا المراحل ديال ال nettoyage تشوفوا النقا كيف داير. وراه كنديبلاصاو المحمدية والنواحي ديالها وحتى كازا كنديبلاصاو ليها. بطبيعة الحال كنقول nettoyage خاصني نقي البلاصة اللي كتلصق فيها ال résistance والبلاصه اللي كيلصقوا فيها ال flexible ات باش يكون داك الشيء نقي ويستحمل العام ديالو باش ما يتعاودش يتقبل لك ال chauffe-eau ديالو وتبدل l'anode. هاد l'anode ضروري تبدلها، راه هي اللي كتحارب ال calcaire وكتحارب ال chauffe-eau ما يصديش باش ما يتقب. تكون ديما طويلة، ما ديروش l'anode تكون قصيرة، الا كانت قصيرة راك خرجتي على ال chauffe-eau ديالو. وهذا هو النقا تبارك الله خص يكون في اي chauffe-eau. وكنوصي اي حريفي باش يدير شي nettoyage chauffe-eau يتاكد من la terre يكون، ويتاكد من ال disjoncteur différentiel عند هذاك السيد، ويشرح ليه السلامة ديال ال chauffe-eau اشنا هي. راه عندك فيه اجر كثير مع الله وما تكسب فيها الثواب ديالك. وما تنساش معك شي متابعه الفيديو، ومن ترد ال chauffe-eau بلاصتو تاكد بان الترموسه تكون خدامه وتحيد منه الريح وعاد démarrer.